السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا لو اول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وصلوا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات، واعملوا لي متابعة على التيك توك باسم حياتي في قناتي مع بناتي برضو. زي ما انتوا شايفين دول ال15 بطة اللي انا كنت محضناهم معاكم. آه للأسف الشديد جدا طلعت في يوم بعد ما كنت محضناهم فوق تحت، فطلعتهم فوق كبروا بقى والمكان ضيق عليهم وكده. طلعتهم، فطلعت تاني يوم الصبح لقيت حاجة واكلة نص دماغهم وواكلة المخ كده بس. فانا الصراحه ما صورتش معاكم، ما حبيتش اوريكم المنظر ده، لكن هوريهولكم دلوقتي لانه اتكرر تاني في حاجه تانية. وبجد مش عارفه اقول لكم ايه. يعني الحمد لله طبعا، قدر الله وما شاء فعل. والحمد لله برضو اللي هي بتيجي في الحاجات دي ما بتجيش فيا، في جوزي، في حد من بناتي او كده. الحمد لله. الحمد لله على كل شيء. الحمد لله على السراء والضراء طبعا. فتعالوا بقى اوريكم حصل ايه تاني. بجد يعني مش قادره اقول لكم ومش عارفه ده ايه بالظبط. انا عشان كده انا حطيت لهم لمبه اهي، قلت انور لهم المكان. يعني يمكن الحاجه دي اما تجي لهم او كده ما تاذيهمش، تاكل وتمشي مثلا يعني. فانا هوريكم بجد. كانوا ما شاء الله شكلهم حلو جدا. انا عامه لسه ما نزلتش الفيديو اللي هو وانا بحضنهم وكده، بس يلا الحمد لله طبعا، الحمد لله. بس برضو الواحد لما بيتعب في حاجه او كده اكيد طبعا بيزعل عليها. فبرضو ما هرجع واقول الحمد لله، مش هقول غير كده. يلا بقى بينا اوريكم ايه اللي حصل في البط التاني. اهي البطه يا عيني قاعده يتيمه مسكينه. بصوا بصوا، شايفين؟ انا عايزه اوريها لكم بس. شايفين عينيها؟ انا مش عارفه بالظبط ايه اللي اكل البط التاني. راح اكل النص ده كده لحد ما وصل للمخ. اكيد فقع العين الاول لان العين واصله للمخ، وعمل النص ده كده لما وصل للمخ. مع ان دي بطه كبيره، انا ما اعرفش ازاي عملوا فيها كده. يعني انا مش عارفه ازاي عملوا فيها كده او ازاي او ايه اللي عمل فيها كده. الله اعلى واعلم طبعا. انا ما احكمش وما اعرفش، والله العظيم ما اعرف. فعلا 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 ما حدش بيسيب حد في حاله كده. البطه دي خلاص كده ما بقتش بتشوف خالص. شايفين عينها التانية قفلت نهائي اهي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هي شكل الحاجه دي ضربها في عينيها التانية لانها محمره اهو، حرفها محمر. شايفين لو تلاحظوا حرف عينها محمر. ودي فقعوها خالص، وشكلهم كانوا عايزين ايه يكملوا عليها بس ما لحقوش مثلا او كده يعني، معرفش. بس ده برضو بيرجع لان ما فيش حد بيسيب حد في حاله، وان كل الناس مستكترة حاجة. يعني انا مثلا حاجتي الناس بيستكتروها عليا ليه؟ مع ان دي حاجتي وانا اللي تعبانة فيها وانا اللي بصرف عليها وانا اللي بشيل وانا اللي بحط وانا اللي بنظف وانا اللي بجيب. لا ما فيش، ما بيحسبوش كده. بيحسبوا هما شايفين ايه وعندها ايه وبتعمل ايه وبتربي ايه والكلام ده كله. ومش قادرة اقول لكم ان دورة فراخ كاملة، واول مرة تحصل معايا دورة فراخ كاملة اطلعها كيلو وربع. عارفين يعني ايه كيلو وربع؟ 40 يوم اسيبها، 40 يوم كيلو وربع. دي حاجة مش قادرة اقول لكم. يعني هوريهم لكم الفراخ. انا طبعا وذبحت منهم، بس كيلو وربع دي ايه؟ دي كتكوت. عمرها ما حصلت، عمرها ما حصلت، عمرها ما حصلت. واوريكم فعلا ان محدش بيسيب حد في حاله. خليكم بقى معايا هوريكم الفراخ عامله ازاي. طبعا انا هم دخلتهم، ودول كمان جبت لهم لمبه اهي، اشتريت لهم لمبه مخصوص ب50 جنيه علشان خاطر يبقى عندهم نور برضو، ما فيش اي حاجه تاذيهم ولا تعمل فيهم اي حاجه. شايفين يعني ما شاء الله كبار. اهي البطه هي دي كبار ما شاء الله عليهم. وشايفين؟ يلا ربنا يعوض عليا. والحمد لله طبعا اللي هي بتيجي زي ما بيقولوا كده، اللي بيجي في الريش بقشيش. الحمد لله.
شايفين انا باكلهم ايه؟ باكلهم دشيش على علف على فول صويا، زي الخلطة اللي انا وريتها لكم قبل كده. دلوقتي ما خلصت الخلطة دي فحط لهم دشيشة بس. فمين هم بياكلوا اي حاجة عامة مش بيفرق معاهم. اهي يا جماعة الفراخ اهي شايفينها، دول عمرهم 40 يوم واكتر كمان. شايفين الاحجام، وفي واحدة ميتة هناك اهي في الاخر اهي، واحدة ماتت اهي. شايفين دي علشان وانا رايحة اجيبهم حد حسبها لي وقال لي الفرخ بياكل كذا وبيصرف كذا ومش عارفه ايه وبيتباع بكذا والمكسب كذا، وفاهمين الجو ده. فعلا حد حسبها لي كده، ومن وقتها وهي ما سلمتش نهائي. والله العظيم والله العظيم بايعة كلهم كيلو 200 كيلو 300 جرام، كيلو 200 وكيلو 300 جرام. ما فيش غير فرختين اتنين بس هي هما اللي كانوا كيلو ونص، واحدة كيلو ونص واحدة كيلو 400 كمان يعني. فشايفين فعلا فعلا فعلا. آه يعني مش عارفة اقول لكم، انا اول مرة يحصل معايا طبعا الموضوع ده. شايفين عشان انا يعني النهاردة بقالهم والله يمكن 45 يوم او كده كمان، يعني مش 40 يوم اكتر. دول شايفين دي اللي هي دي، يعني دي تحس اللي هي كبرت شوية. أنا سايباهم يكبروا لان انا طبعا مش عارفة، يعني مش عارفة اعمل فيهم ايه. واللي ماتت دي ربنا يعوض عليا فيها طبعا. هناك اهي شايفينها، هطلعها لكم دلوقتي، استنى اجيب المقش. اهي الميتة اهي جبتها لكم هنا اهي. شايفين اهي، شايفين عامل ازاي؟ يعني مش كفاية البط لا والفراخ كمان وكل الحاجات. يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب، اللهم لك الحمد والشكر. شايفين مش عارفة بجد اعمل ايه ولا اقول ايه. بس والله العظيم برجع اقول اللي يجي في الريش بقشيش برضو. بس برضو الواحد مهما كان زعلان والكلام ده بيصبر نفسه بيه، يعني انا بصبر نفسي بالكلام اللي انا بقوله لكم ده. بس والله مش قادرة اقول لكم ان الحاجة انا تعبانة فيها قد ايه. فعلا انا تعبانة فيها. فمحدش بيقدر تعب حد طبعا غير اللي شايل الهم نفسه واللي تعبان نفسه والجو اللي انتوا عارفينه ده. لكن طبعا اللي بره ما يعرفش ايه جوه. ففعلا فعلا داري على شمعتك تقيد. بس والله ده غصب عني مش برضايا. انا من النوع اللي انا برضو ما بحبش حد يعرف عني حاجة، ما بحبش حد يتدخل في حياتي كده. بس مجبورة، وما بتجيش للاسف غير من اقرب الناس. يلا بقى ما طولش عليكم اكتر من كده، وادعولي ربنا يعوض عليا ويعوضني خير في اللي بيحصل لي، ويكفينا شر يا رب البلاوي المداري واللي على غفلة، ويسترنا في الدنيا وفي الآخرة جميعا. يلا بقى ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد، ووصلوا الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات. وتابعوني على التيك توك اسماء ابو العلا، او حياتي في قناتي مع بناتي. انا حاطه الاسمين في التيك توك، فانتوا عايزين تبحثوا باسماء ابو العلا ماشي، او حياتي في قناتي مع بناتي قشطه قوي. واعملوا متابعه بقى وشوفوا الحاجات اللي انا بنزلها، ويا رب تعجبكم وتقولوا لي رايكم فيها. يلا سلام عليكم.